أكدت مصادر فلسطينية موثوقة أن حركتي حماس والجهاد الإسلامي أبلغتا الوسيطين المصري والأممي أن الاعتداءات على الأسرى الفلسطينيين في سجون الاحتلال الإسرائيلي ستفجر الأوضاع في المنطقة. وقالت المصادر لصحيفة العرب الجديد إن الفصائل تراقب عن كثب ما يجرى في السجون الإسرائيلية ومن تهديدات وعدوان طاول الأسيرات، ويمكن أن يتوسع في أي وقت. وفي ظل إعلان وزير الأمن القومي الإسرائيلي إتمار بن غفير عزمه على تشديد الإجراءات بحق الأسرى الفلسطينيين في سجون الاحتلال الإسرائيلي. وكرر بن غفير ما زعم المتطرفين في الحكومة الإسرائيلية وبأن الأسرى الفلسطينيين يحصلون على حقوق أكثر من اللازم. وقرر الأسرى الفلسطينيون في جميع سجون الاحتلال الإسرائيلي اليوم الثلاثاء تصعيد خطواتهم الاحتجاجية وإعلان الاستنفار العام والعصيان بعد قيام إدارة السجون بعمليات قمع واسعة وباعتداءات بحق الأسيرات الفلسطينيات، وذلك في سجن الدامون. وقال نادي الأسير الفلسطيني أن إدارة سجون الاحتلال الإسرائيلي نفذت عملية قمع واسعة بحق الأسيرات رافقت ذلك اعتداء عليهن، وحولت غرف الأسيرات إلى زنازين بعد تجريدهن من جميع مقتنياتهن وعزلت الأسيرة ياسمين شعبان. وبحسب المصادر فإن من شأن الاعتداء على الأسيرات خصوصا أن يفجر الأوضاع، وحذرت المصادر من أن فصائل المقاومة لا يمكن أن تسمح للإسرائيليين بالتمادي في العدوان على الأسيرات والأسرى. وقالت حماس في بيان وزع على وسائل الإعلام أن تصعيد قوات الاحتلال وإدارة السجون اعتداءاتها بحق الأسرى في السجون كافة، وآخرها ما جرى في سجن الدامون. وصباح اليوم وبحق الأسيرات من ضرب وعزل ومصادرة مقتنيات لجريمة لن تمر دون رد. وشددت الحركة على أن المعركة المتصاعدة في السجون لن يخوضها الأسرى وحدهم. ودعت حماس الشعب الفلسطيني بفصائله ومؤسساته الشعبية والرسمية وبأحرار العالم للوقوف بكل إمكاناتهم إلى جانب الأسرى في وجه الاحتلال وجرائمه وبمنعه من الاستفراد بهم، مؤكدة أن شعبنا ومقاومته سيكونون معهم وحتى نيلهم بذلك حريتهم. وفي العام 2022 قدر عدد اللاجئين بنحو 83 مليونا في أنحاء العالم، حوالي ربعهم تنقلوا داخل دول منطقة الشرق الأوسط وشمال إفريقيا. وتاريخ لبنان الحديث مع مخيمات اللاجئين يعود بشكل أساسي إلى زمن النكبة، حين دخلت إلى لبنان أعداد كبيرة من الفلسطينيين وأجبرتهم ظروف الاحتلال الإسرائيلي على المغادرة. وخلفت مخيمات اللجوء أزمات سياسية واجتماعية عاناها على السواء الشعبان بذلك اللبناني والفلسطيني، وهذا البلد الصغير ناء بحمل أعدادا كبيرة من اللاجئين في مخيمات على مساحة الوطن. ويبلغ عدد المخيمات الفلسطينية الرئيسية في لبنان 12 مخيما، وتوجد مخيمات صغيرة بعضها قواعد عسكرية تعمل بالحد الأدنى بسبب الأوضاع السياسية والأمنية. والمخيمات الرئيسية هي البداوي والباص وكذلك الرشيدية والبرج الشمالي. وقرب مدينة صيدا يوجد مخيم عين الحلوة وهو أكبر مخيمات لبنان، ومخيم المية. أما في بيروت وضواحيها فيوجد برج البراجنة والشتيلة وذبية ومار إلياس، إضافة إلى مخيم نهر البارد قرب طرابلس في شمال لبنان، ومخيم ويفل قرب مدينة بعلبك، وكان في الأصل ثكنة عسكرية لجيش الانتداب الفرنسي. وبدأ ظهور مخيم عين الحلوة قرب مدينة صيدا في عام 1948 ولإيراد اللاجئين من مدن وبلدات فلسطينية، ومنها بذلك عمقة وصفروية وشاب ونايتالا والمنشية والسميرة والنهر والصفصاف وحطين وراس الأحمر والطيرة وترشيحة شمال فلسطين. وبدأت أونروا عملياتها في المخيم في العام 1952. وقد شرد عدد كبير من اللاجئين الفلسطينيين في مخيم عين الحلوة خلال الحرب الأهلية ليصبح المخيم الأكبر في لبنان، ونتيجة للحروب التي طاولت المخيم خلال الاجتياح الإسرائيلي عام 1982، ثم في المعارك الداخلية بين الفصائل وتعرض مرات كثيرة إلى الدمار. وبين البيوت التي تتشكل من تكدسها الأحياء تدور بذلك حياة غريبة وقاسية، فالبيوت المتراكمة فوق بعضها لا يدخل إلى الطبقات الأرضية منها ضوء الشمس أو حتى الهواء، فتتجمع في الزواريب التي تفصل بين هذه البيوت رائحة الرطوبة والخانقة، وببقع مياه لم تجف
ولو كان بناء المنازل في مخيم عين الحلوة وإدخال مواد البناء إليه مسموحا لكان المخيم اليوم مدينة من ناطحات السحاب بسبب الاكتظاظ السكاني وضيق المساحة. البيت الواحد المؤلف من غرفتين تسكنه عائلات عدة من إخوة متزوجين وأولادهم ونسائهم وحتى إخوتهم غير المتزوجين، ولم تترك في المخيم زاوية إلا واستغلت ولو لبناء غرفة واحدة، والإنجاب في المخيم لم ينخفض على رغم البؤس والاكتظاظ. يتوزع طلاب مخيم عين الحلوة على 11 مدرسة تنتشر في داخله وعلى أطرافه، ولكن هذا العدد الكبير من المدارس لا يعني أن الوضع التعليمي داخله في أحسن أحواله، فالمبنى الواحد يضم مدرستين بدوامين صباحيا ومسائي، وهذا العدد الكبير من المدارس والثانويات في مساحة ولا تتعدى الكيلومترين ليس مراده إلى ارتفاع عدد الطلاب والذين يؤمنون هذه المدارس وبقدر ما يعود لصغر الأبنية وضيق غرفها، وإذ يصل عدد التلاميذ في غرفة واحدة إلى 60 تلميذا أحيانا، ويدرس هؤلاء التلاميذ في المنهج التربوي اللبناني. وما يتعلق بفلسطين يدرسون ما يدرسه أي طالب لبناني خارج المخيم. وتعاني مدارس المخيمات الفلسطينية في لبنان من تسرب الطلاب بعد المرحلة الابتدائية لإيجاد عمل في المشاغل والحرف وبغية مساعدة الأهل في تأمين كلفة العائلة الكبيرة، ويزيد عدد العاطلين من العمل بسبب لائحة الأعمال الممنوعة على الفلسطينيين وبحكم القوانين اللبنانية، وهناك ارتفاع في حالات الإصابة بالأمراض المزمنة، وإذ يعاني العديد من اللاجئين ارتفاع ضغط الدم والسرطان والسكري، وتحتاج البنية التحتية في عين الحلوة إلى إعادة تأهيل شامل. وبنت الحكومة بذلك الفرنسية لمخيم الباص قرب مدينة سور عام 1939. ومن أجل اللاجئين بذلك ثم بعد وصول الفلسطينيين من عكا إلى الباص خلال خمسينيات القرن الماضي، ورحل الأرمن إلى نواحي بيروت وليستقر فيه الفلسطينيون، وأعيد تأهيل أنظمة المياه والصرف الصحي وبتصريف مياه الأمطار في هذا المخيم. بين عامي 2007 و2008 قامت عصبة جمعيات الصليب الأحمر بتأسيس مخيم برج البراجنة عام 1948 من أجل إيواء اللاجئين الذين فروا من الجليل في شمال فلسطين، ويقع المخيم في الضواحي الجنوبية لبيروت قرب مطار بيروت الدولي. وقد عانى بشكل كبير خلال الحرب اللبنانية، وتعرضت ممتلكات اللاجئين للضرر البالغ فيما هجر ما يقرب من ربع سكانه. وبرج البراجنة من أكثر المخيمات اكتظاظا بالسكان في بيروت، وظروف الحياة فيه سيئة وكذلك للغاية، فالطرقات ضيقة وغير معبدة، ونظام الصرف الصحي قديم وتغمره مياه السيول في كل شتاء. وفي عام 2009 وبدأت إعادة تأهيل المخيم بتمويل من الاتحاد الأوروبي لنظام مياه جديد واستبدال شبكة الصرف الصحي والتخلص من مياه الأمطار وإعادة تأهيل الأزقة والشوارع. مخيم البرج الشمالي الذي يبعد مسافة 3 كيلومترات وإلى الشرق من مدينة سور في جنوب لبنان سكنه في البداية لاجئ الحولة وطبرية في شمال فلسطين عام 1948، وبعد حرب تموز عام 2006 أعيد بناء أكثر مساكنه بالإسمنت، لكن كثيرا منها لا تزال بأسقف من التل، ومؤلت شبكة تزويد المياه وشبكة الصرف الصحي وتصريف مياه الأمطار من قبل الاتحاد الأوروبي وكغيره من المخيمات، وتشتد البطالة بشكل كبير، ويعمل معظم الرجال كعمال موسميين في الزراعة وأعمال الإنشاءات والأعمال اليدوية، فيما تعمل النساء في الزراعة وعاملات تنظيف في المنازل. ويحمل مخيم البداوي القريب من طرابلس شمال لبنان عبء الأزمة التي حدثت في مخيم نهر البارد عندما اندلع القتال بين الجيش اللبناني وذلك من ناحية ومجموعة فتح الإسلام، مما أجبر 27,000 لاجئ على الفرار، فتضخم عدد سكان مخيم البداوي وإلى الضعف بين ليلة وضحاها.